السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نوريكم كي ديروا تشريو اللاعب ديال الارسنال اللي محطوط في متجر النقاط. تبعوا معايا الطريقة، الطريقة راه ساهله بمرة. غادي تدخلوا غير الموقع وغادي تجيو ديروا الجيميل ديالكم والمسائل ديالكم وغادي تشريوه عادي. تبعوا غير الطريقة ويتشرى دغيا دغيا، كاينه شي حاجة. ودابا غادي ندوزو باش نعمروه ان شاء الله، نديرو التعميره ديالو وتشوفوا شحال فيه الطاقات ونقول لكم واش لاعب زوين ولا خايب. احنا جبنا هاد الدراري ال compte، دابا غادي ندخلو نعمروه باش نشوفو شحال تيوصل في ال terrain. نعطيوه التعميره ديالو ونعمروه ونشوفو شحال تيوصلنا في ال terrain. ندخلو ونشوفو شحال كيوصل في ال terrain. واخا انا ما غاديش نحتاجو لحقاش هو تيلعب جناح، ما غاديش نحتاجو، ما غاديش نلعب به، ما يصلحش ليا انا مرة كاع. ولكن غادي نسيوه ونشوفوه كي داير ان شاء الله. تيوصل ل 98 ونشوفو الطاقات ديالو كي دايرين باش نقول لكم واش مزيان ولا لا. التحكم في الكره 90، جري بالكرة 92، 81 مساحة ضيقه. شوفوا ال vitesse 94، 97. quand même ما باش بالنسبة للدراري اللي يلاه بادين يصلح ليهم، ولكن بالنسبة للناس اللي عندهم كونطات قدامين وعنده لعيبيه قدامين راه ما صالحش ليه بتاتا مرة كاع. ونشوفوا les packs ديال نجوم الاسبوع ودوري الابطال شنو تحط فيهم. دوري ابطال بان ليا كاينين لاعبيه زوينين، كاين رافائيل ليا وكوندي، اوبلاك لاعب ناضي الشباب. اوبلاك زوين بالنسبة اللي ما عندوش حارس، اوبلاك مخير. اوبلاك شوفوا معايا، اوبلاك تيوصل لوعي الحراسة 92، امساك الكره 92، top الشباب. اوبلاك زوين. وهاد اللاعب هذا اللي داير ضجه هاد الايام ديالو ما غيكون ما بيش، حتى هو 93 ما بيش. وخلاص من نجوم اسبوع طاح الشباب فينيسيوس نسخه زوينة. تنتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، يعجبكم like و subscribe.